Bonjour tout le monde, salam alaikum. في هاد لا نوفيل فيديو ديالي اون فيت هاد لا فيديو كنت سجلتها قبل وكنت سجلت هاد لي توني في واحد ليسباس اللي ما مغطيش، كان بزاف الشمس وبحال باغ لا سويت بالي داكشي فلو ما بانش مزيان. لا كاليتي ديال لا فيديو ما كانتش مزيانه، سو كي فيت اضطريت باش نعاودو باش نديرو لكم بيان سور مزيان تبان فيه الخدمه. هادشي علاش تعطلت، ما جلي با بوبليي طون. المهم هادي اللي كتشوفوا معايا تيسو بايتي، هادي اون غوب زارا اللي شريتها ولبستها واحد اون فوا، غتشوفوها اون هو معايا في ليكرون دابا. اون غوب كورت بلي مونش، انا كنت لبسها مع ان بونطالون سليم ودي طالون، كتجي زوينه بزاف. هاد لانيفرسير ديال مون انفون من كان صغير، باغ لا سويت ما بقيتش لبستها، خصها شي ايفينمون كلها بايتي كوم سا، ما يمكنش واحد يخرج بها. اشنو فكرت الوغ ندير ليها؟ بقات محطوطه غادي تضيع، وهاد لي بايت ديالها زوينين، درتها اون توني بلديه، ان كافتون. اي فوالا كيف ما كتشوفوا معايا، شريت ليها ان تيسو اللي هو هذا، هاد موتيف انيمالي فهاد لو ستيل. انا ماشي يلا خيطتها، كانت عندي ولكن دابا سي تري على مود هاد لا طوندونس ديال هاد لي موتيف ليوبار، هاد لي زانيمو بحال هكذا تري طوندونس. وميم لا كنتو كتشوفوا داك الستيليست روميو راه يلاه داير كوليكسيون اللي مازال ما خرجهاش، كيديرها لا بيب سور انستغرام، سميها كوليكسيون سافاري سي سا، دير فيها بحال هاد لي موتيف ديال لي تيسو الروج وهذا الشكل ديال لي تيسو. جا زوين بزاف، فيه هاد الموتيف ديال لي زانيمو ليوبا مع هاد لي موتيف ارمي. لو تيسو ما كيبانش هكذا مزيان، إلي في واحد لا بريونس وفي دي زيكاي ما كيبانوش اسي، في بحال قشورة الحوت طريفات، ما عرفتش كيفاش كيخدموا هاد التواب. هما فوالا تبان لا بريونس كيف ما كتشوفوا، بلاستيك ما عرفتش كيفاش كيتخدموا، بحال دي كارو كولي. المهم كتبان فوالا هاد لا بريونس جا مزيان الصراحه مع هاد التيسو لي بايتي، ماشي بحال التوب يعني تيرن ولا اخر بايتي بريون. هادو هكا جا حسن، جا مزيان. هي اللبسه كيف ما كتشوفوا، ما نضيعوش بيان سور لا روب ديال زارا اللي كانت زوينه. اللي ما وريتكمش لو ديتاي، اللي ما وريتكمش انه لي مونش خليت لا كوب ديالهم دوريجين اللي كانت في هذا في لا روب، هنا خلاص ما درت لهم والو، ما بغيتش ندير داك الطريسين اللي كيدوز من هنا، سي با لا بين يبقى يبان لنا. بقاو لي مونش ديالها كيف ما كتشوفوا بحال بوفونت شويه، فوالا شتي غاديين كيعرضوا عاد تجمعوا. هاد لي بانس هكذا كانوا كاريمون، خليتها ما درت فيها حتى موديف من الفوق، يعني قطع منها وصوب لها الكول، درت فيها جوج سفيفات رقاق مع هاد لي ستراس او ميليو، وهنا ايغالمون جوج سفيف درتهم غير نص طوق حتى لهنا، وخلاص من التحت خليتها سفيفه وحده كوم سا، كتجي بلو شيك خفيفه ستيل غوب روميه بلديه روميه. لا سانتور ديالها الا درت بيان سور من الثوب البايتي كان ما غاديش يبان، غندير لا سانتور ما غتبانش من الفوق، بايتي سور بايتي. سينون لا درت هاد التيسو حتى هو ما غيبانش، حيت هنا غيجي نفس التيسو فوق هاد لو تيسو. الوغ فاش فكرت شريت ان مورسو ديال الثوب ديال الفلور كيف ما كتشوفوا معايا، وما عرضتهاش، ما بقاوش دوك لي ستيل عرض بزاف على مود. فوالا دو فلور، وعاد درت فيه او ميليو هاد لا بوند بالثوب البايتي، جات زوينه وكتبان وديفيرونت شويه. كنلبسها مع هاد لي شوسور
الدو تا هما ما عقلتش بشحال واخدهم بصراحه. في لا بيريود ديال لي سولد كيديروا دي سولد زوينين بزاف تا هما ا 300 درهم جو بونس لا عقلت، ومريحين واخا العلو بزاف عزيز عليا العالي قالهم بزاف ما كيقدش عليهم. نصحو باش ياخذ هاد الكومبونسي باغ دوفون بحال كيكون هاز الرجل، واخا كيبان لك عالي بزاف كيكون مريح، ماشي بحال ما كيكونوا محطوطين كاريمون كتحسي براسك رجلك واقفين بزاف صافي مال. شتيو فيه جوستومون هاد البابيون تا هو ب ايفي فيلور، تا هو الثوب ديالو فيلور. و هزيت معاهم هاد لا بتيت بوشيت لي ديجا وريتها لكم جو بونس في نوت فيديو. فوالا ديال بيك ديل قديمه، المهم كنت واخدها ب 350 درهم. فيها ستيل بحال البزيطين، الستيل كيجي زوين حتى هو، حتى هي بايتي جات لاصقه مع اللبسه. سينو فيها هاد جوج سميطات، سوا كتهزيها هادي القصيره سوا كتدخلي قصيره وكتهزيها. انا سورتو كنديرها بصراحه بهاد الطويله كتجي زوينه شي بلوس ستيلي مع هاد اللبسه جوستومون. اي فوالا الا عجبتكم هاد القفيطين وهاد ليدي سورتو لا عطيتكم هاد لي غوب لي زاغا اللي خارج فيهم البلان ديما كنردوهم دي كافتون. هاد الثوب اون بليس التحتاني ما خديتوش غالي، ان كوبون ماشي المتر بشي 200 درهم كان. المهم بقيت كندور ديت معايا لا غوب حتى تحت فيه جاي وصافي، قلت لكم 200 ماشي غالي. ودرت ليها اون فيت كنت غادي ننسى اون جوب من لا موسلين ماشي غاليه، هذه اون جوب نوار فوالا مسدوده، ما درتش فيها الخدمه من الوسطير، دايره مسدوده غتشوفوها ملبوسه معايا في لي فوتو. درت لها سفيفه من التحت وما حليتوش بزاف حيت كما كتعرفوا لا موسلين كتبين سو كي في ما حليتش الفتحه بزاف، يعني ماشي مشكله حتى لي جونو باش ما كتجيش معيقه. اي فوالا كيف ما قلت لكم لا عجبتكم هاد لا توني وهاد ليدي اللي عطيت اليوم في هاد لا فيديو. بالنسبه لنا جداد ابوناو معايا ولي زابوني مي شير ابوني الله يخليكم لايكي بارطاجي اوسي لا كتعرفوا شي ناس باش يستافدوا من هاد لي زيدي ويعاونوني بيان سور باش يدعموني شويه باسكو جو فيان كومونسي. بقاو معايا ما تقطعوش باش تشوفوا معايا لي دو بروشين توني اللي مازالين معنا. اللبسه الثانيه اللي معايا هذا هو الثوب ديالها نوار وفيه هاد لي موتيف بالبلون لي ان بلون اللي بحال فوق منهم شي بانتور حاجه كيبانوا بريون كما كيبان لكم هنا راه باينين مزيان عاطين واحد لا بريونس. هاد لو تيسو درتو فراشه، الفراشه حتى هي كيف ما كتعرفوا معايا كتحتاج بزاف الا كانت شي مناسبه خفيفه غادي عند شي حاجه غير في الدار ماشي غتلبسي كافتون تحزمي ولا طالون هذا كتجي احسن شي اي مناسبه سابع شي حاجه خفيفه المهم في الدار خطبه جو سي با يكونوا الناس قلال ولا هذا تحضري بها ولا جي عندك عاوتاني شي حد شي ضياف شي حد اللي بعيد شويه ماشي لا فامي ولا هذا بغيتي تستقبليه
حتى هي كتجي فراشه زوينه. درت ليها هاد الضفيره رقيقه بلاغجونتي باش تبقى غادا معاها. المهم هاد اللبسات اليوم اون بلون نوار اللي درت لكم بقى فهاد لو تيم لي 3 توني اللي غندير. فوالا ضفيره سامبل عقيدات ما كبار ما صغار. وهاد الكالون اللي فيه لي ستراس ولي بيرل كيجي تا هو كلاس من كيكونوا لي بيرل داخلين كيعطيو واحد هذا كيبان حسن من داكشي اللي فيه لي ستراس بوحدهم. كولغون عادي. فوالا الكميمات ديالها غتشوفوها معايا ملبوسه. هاد الستيل ما كنديرهاش انا محلوله كمام قصار، مونش كتجي مغطيه ومستوره ودايره تحتها ان تروك مخيطه نواغي سون مونش كنلبسو معاه بيان سور. هاد لي تيسو هذا بحال لا موسلين كيبين كوميم. ها فوالا كيبين ليجيرمون كيف ما كتشوفوا. هاد لو دوسو اللي كنلبس سون مونش وما مطولهش بزاف كنلبسو تحت من هي تحت من جلابه مثلا اللي درت في لا فيديو العيد ديال الراندا، تحت من القميص ديالها حتى هو كيبين شويه اللي بحال الثليجه. المهم باسبارتو ما كتكون شي حاجه كتبين ويقدر يجي مع لو نوار كنديرو معاها. وهذه هي لا دوزيام توني قلنا اللي كتحضري بها لشي حاجه خفيفه. بقاو معايا باش تشوفوا لو troisième تروك اللي غنوريكم اللي فيه اون ايدي تا هو نوفيل. وليدي بلوتو اللي في هاد الفراشه هو ان الناس بزاف كيديروا لا موسلين اوني اون جينيرال اللي كيبانوا ليا سوا اللي كيتباعوا طالعين سوا الناس اللي كيخيطوا سوا لا سوا ولا اون موسلين اللي اوني. انا باش نبدل شويه زعما الشكل جي شوازي هاد التوب اموتيف اللي مزوق كامل عامر هكذا كتبان الفراشه ديفيرونت ماشي يعني داكشي اللي كاين كتير كيتلبس. ثالث حاجه اللي غنوريكم اليوم هي التيسو. جو بونس الناس اللي ماشيين الحج ولا العمره غادي يعرفوه يعرفوا دو كوا ساجيتيل. هادو اون فيت دي توني بحال القنيديره بحال القفيطين اللي كيتباعوا هكذا طالعين كيشريوهم الناس في الحج وفي العمره باش يديروا المناسك ما كيتوسخوش دغيا وما كيتكمشوش بزاف. بحال دابا هذا مكمش فيه شويه مي هذا مصبن يعني وما مصلوقش باغ لا سويت سو كيفي من الصابون كيبقى مطلوق التيسو ديالو ساتيني و بحال المهم ساتيني ثقيل شي شويه ماشي ثقيل سخون كيبقى هابط نازل ما كيتكمش غابيدمون. فوالا هادو كيتباعوا في لي كولور. الناس اللي كيجيو من العمره راه كيجيبوهم بونس. هاد الفصيله لي مونش هاد الستيل ما فيهمش ديك تقطيعات المونش ما مفصلينش كيجيو زوينين في اللبسه. كاينين في هاد النوار في بلو نوي دي كولور لي فونسي المارون كاع لويناتهم زوينين. فوالا اشنو ليدي اللي عندي في هذا المهم وريتو لكم غير باش اللي بغى يلبسو في الدار عيد بيان سور بحال هذا عيد كبير مع الليل ولا هذا اللي جاي ولا اي عيد صغير ولا جاي عندك شي حد ما بغيتيش تبقاي بيجامه ولا مشيتي عند شي حد تلبسي المهم للدار ماشي لشي مناسبه سبيسيال. ليدي اللي جاتني واللي دخلت على هذا هو هاد السفيفه. كان هذا غير كولغون ما فيه والو مسدود ولي مونشير هكذا هاد لابوند بالخياطه. انا دخلت عليه هاد السفيفه رقيقه رديتو بلدي على ماروكان زعما ديالنا ما بقاش كيبان عاد دو بري ابورتي مشري وصافي.
ولا كيبان بيرسوناليزي بحال شي حويجه مخيطاها. هذه هي ليدي، هادو جو بونس راه يكونوا عند الناس بزاف يعرفوهم. هذا كحل دخلت فيه لارجونتي مع فيه لي غيور بهذا البلون. بحال البلو نوي يجي معاه لارجونتي، يجي معاه البرونز بزاف، يجي زوين فيه البرونز. المارون تقدر دير مع السفيفه دوغي. هذه هي ليدي. بلاص ما نخليها عادي هابط بالماكينه مخيط، زدت فيه هاد السفيفه. كنتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم. هاد لي 3 توني اي 3 ايدي اللي عطيت فيه. وما تنساونيش بلي كومونتير بيان سور الا عجبتكم شي حاجه، بغيتو شي ديتاي، شي ثمن، عندكم شي حاجه باش تنفعوني نتوما، بارطاج دي زيدي، شي حاجه بغيتوني نديرها، مرحبا. وعلى بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.